الناس ديال الغربة. انا عارف باللي هذا الكلام هذا اللي غادي نقول لكم غادي يجيكم قاصح شوية، ولكن للاسف هذه هي الحقيقة. انت تيصحابك باللي الا وصلتي ل65 سنة انك تقدر ترجع لبلادك وتستقر في بلادك وتدي معاك ولادك، ولكن ولادك ما غاديش يمشيو معاك، حيت ولادك غادي تكون عندهم 30 عام، ولادك غادي يكونوا كبروا هنايا، وانت غتكون باغي تديهم لواحد البلاد اللي ما كيعرفوا عليها حتى شي حاجة. وهنا غادي تضطر انك تمشي بوحدك، وإلا مشيتي بوحدك غتلقى جيرانك، ناسك، الناس اللي كتعرف، مات اللي مات وحيا اللي حيا وكبر اللي كبر وسافر اللي سافر وهاجر اللي هاجر، كل واحد فين غادي تلقاه. وهنا غادي تبدا حياتك من الاول في بلادك، غادي تولي مغرب في بلادك حيت ما كاينين لا والدين لا خوت، غادي تبدا من الاول. في الاول تغربتي على والديك وعلى خوتك وعلى احبابك، ولكن هاد المرة هادي غادي تغرب على ولادك وعلى حفادك وعلى كلشي. هذه هي الغربة.